السلام عليكم إخواني أخواتي. بعد الفيديو الأخير الخاص بالوورد، في مي باركور، إذا هنا في أونتخي نيفو غراتويتمون غادي نشوفو الإكسل إن شاء الله، نجاوبو على الأسئلة ديالو تا هو. إذا توجور كاينين تقريبا 8 ديال الأسئلة. هنا 40 دقيقة. وكاين لابيرسو دي فونكسيون دو باز، يعني هنا خاص بالسبيسياليست، وهذا لافونسي يعني خاص بالإكسبير. إذا نبداو على بركة الله. احسبوا علينا دقيقة، حنا باقي ما بدينا. نورمالمون تتبدا عاد كي تحسبوا الدقائق. إذا effacer le format et le texte de la cellule A2. إذا هنا A2، إذا نختاروا A2. إذا إلا درتي سيب بالشكل العادي غتسيبريمي فقط كتبة، وغيبقى لك ميزون فورم، يعني داك اللون إلى آخره، والإطار إذا مشيتي للألوان رديتيه أوكان غيبقى لك الإطار إلى آخره. إلا بغيتي تمحي كلشي كيف طلبوا منك كنستعملو لاكوم، هي أحسن حاجة بالنسبة لإيفاسي. إذا غير شوية البيسي الموديل. هنا كنديرو إيفاسي تو، سيعطينا هادشي. فوالا فاليدي. سويفون، réaliser. هنا annuler la dernière action effectuée sur ce classeur. إذا حنا بغينا نلغيو آخر عملية. باش كنلغيو آخر عملية دارت بلا فلاش، هنا كنديرو بريسيدون. إذا غنكليكيو هنا annuler effacer، فوالا كنكليكيو عليها كنديرو فاليدي. كتلاحظوا نرجع لينا هذيك اللي مسحنا آخر مرة. Suivant. Dans la cellule B11، نختارو B11. Additionner les cellules B5 à B10، B5 à B10. Utiliser la méthode la plus rapide. إذا هاد السؤال مر علينا في l'examen بلون. هنا نديرو somme، أوكي، فاليدي. Suivant. طبعا الأسئلة هنا ساهلين، ما يمشي صعوبة كثيرة، ولكن الأسئلة اللي جاية إن شاء الله غتكون أصعب. هنا copier les formules de calcul des cellules D5 et E5 sur les cellules D6 à E10. إذا D5، فوالا هاد D5 ها هي مع E5. هنا بغينا نكوبيو هاد لي فورميل ديالهم ننزلوهم حتى D10 à E10. إذا غنمشيو نستعملو زائد، فوالا فاليدي. إذا هنا كيعطيك الشرح. إذا سويفون باش نمشيو أسئلة أخرين. إذا 4 دقائق دوزناهم. L'aperçu des fonctions avancées.
إذا هنا تختار لنا السؤال الثاني، حنا بغينا السؤال الأول. إذا نسدو هادشي اللي غنديرو. فوالا باش تعاود لينا هاديك العملية. فوالا هنا السؤال الأول titre de colonne ligne répétée l'impression. إذا réaliser l'exercice. Modifier les options de mise en page afin d'imprimer les colonnes A et B de ce tableau sur toutes les pages. إذا هنا بغينا نعاودو هاد A B يبقاو يتعاودو في جميع لي باج. إذا هنا نمشيو لميز اون باج. امبريمي لي تيتر. هنا غادي تلاحظوا ان عندنا لي لين وعندنا لي كولون. حنا طلبوا لنا لي كولون. اذا غنكليكيو هنا غنختاروا لي كولون ا و بي. فوالا اوكي فاليدي. suivant. هنا réaliser. Placer la légende en bas du graphique sans réaliser le déplacement par un cliquet glissé. هنا هاد لا ليجوند نختاروها بوطون ضربة كتقبل هاد العملية هادي. كاين شحال من واحد كيقولك ميمكنش. إذا با فيغمي. تلاحظو أنا نزلت لتحت فاليدي. réaliser l'exercice à partir de cellule H5 هادي. voilà. afficher des villes et les totaux qui répondent à la zone de critères. يعني فرنسا أقل من 70 وأوكرانيا أقل من 70 أو أكبر. اسمحوا لي أكبر من 70. إذا هنا خصنا نمشيو لواحد لوبسيون افونسي. يعني هنا دوني. هنا نكليكو على الجدول. هنا فلتراج. هنا افونسي. نكليكو على الجدول في أي بلاصة. إذا افونسي. قبل ما نبداو هاد العملية خصنا نكتبو أشنو بغاو منا. إذا هنا افيشي لي فيل إي لي توتو. بمعنى هادشي الآخر مبغيناش. بغينا هنا فقط لي فيل إي توتال ديالهم. إذا خصنا نكتبو هاد الكلمات كما هي مكتوبة في هاد المكان. إذا هنا نكتبو فيل. إذا في ماجيسكول ثم نكتبو تي ماجيسكول توتال. منكتبوش توتو لأن على حسب كيفاش مكتوبة. ونجيو هنا نكليكيو هنا في هاد المكان هذا نديرو افونسي. فوالا. إذا هنا غتلاحظو أن لابلاج ديال الجدول اللي غنختارو منو. إذا غادي نمسحيو حنا هادوك هذا باش نعاودو لابلاج كلها ونختارو هنا الجدول ككل. فوالا. تينعاود لينا في المكان. فوالا. هنا زون دو كريتير هو هذا. هنا باش نعرفو فين غنلوحو هاد
هاد الجدول اللي بغينا يخرج لينا يعني الجواب خاصنا نديرو كوبي فيغ ان اوتر امبلاصمون، لان الا ما درتيهاش غادي يلوح لك هاد الجدول في اي مكان فيه كلشي. حنا غادي نقولو ليه عندنا البلاصه اللي غادي هنا ونختارو هنا كوبي دون، فوالا نختارو ليه هاد فيل اي توتال وغنديرو اوكي. كتلاحظوا انه عطانا لي فيل اللي كبر من 70 ونديرو فاليدي. سويفون. شو الآخر سؤال réaliser l'exercice. إذا هنا afficher le tableau croisé dynamique sous forme tabulaire. إذا هاد نقول ليه طابلو كروازي ديناميك بغينا نحولو يكون على شكل طابلو، يعني بحال لي فورما لي كاينين في لاكسيس. إذا هنا نكليكيو على طابلو تو سامبلومون باش يعطينا لي زونغلي كونتكستويال، وغنمشيو لي كرياسيون وهنا ديسبوزيسيون دو رابور. غادي تلاحظوا ان فيه افيشي سو فورم طابيلير، نختاروها غادي تتبدل ها هو ونديرو فاليدي تو سامبلومون. سويفون. اذا كملنا العمليه في 11 دقيقه، وهذا الموقع راه مهم جدا. غادي الفيديوهات ان شاء الله القادمين غادي نشوفوا دي زيكزامان بلون في ديال 2007، يعني فاش شفتهم كاين فيهم يعني شي حوايج اللي مهمة جدا الإنسان يستافد منها كثيرا. كنشكركم على المتابعة وإلى اللقاء في فيديو آخر، وكنتمنى ما نكونش ثقلت عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.